نفسنا. سنجي موجب 15 راح يتشكل. هذا الموجب يجي السالب، العفو هذا الموجب يربط بالثاني. هسه هذا الموجب جاي منه، عندنا السالب، هذا السالب هالشكل هاي المنطقة. هذا ال output مال هاي الدائرة يصير input لهاي الدائرة هنا الاحمر. هسه هاي خلصنا من الموجب والسالب مال هاي الصفحة. هذا الموجب دخل من هناك، عندنا السالب اجى من هنا دخل اللي هو السالب 15. خلصنا من السالب والموجب. عندنا ال output مال هاي الدائرة يصير input هاي الدائرة. هسه هاي ال input وال output خلصنا منهن. الربط مال هاي الصفحة ايش راح يصير؟ موجب 15 اللي هو الأحمر اجى من الموجب انتهينا منه. السالب 15 اللي هو راح يصير الأزرق هم بالسالب. الأسود اللي هو الأرضي هم هنا صار أرضي. اللي بقى عندنا بس القياس مال أميتر. إذا نريد ننظم بحالة الجمع راح تصير هذا الأول اللي هو هذا مكانه، ننظم حسب الإشارة ونشوف ايش راح يطلع موجب أو سالب. نحول نريد القياس الثاني، نجي نقيس هنا اللي هي هاي، راح يطلع بالأميتر قياس نضبطه. نجي من هنا نقرأ القياس ونسجله اللي هو الجمع.